ما فيكم تقتلوا يا بك، ما فيكم تقتلوا. بدنا نقتل كل واحد بيتطاول علينا. هيدا منكم وفيكم يا بك، هيدا من لحمكم ودمكم. بتعرفي شو معنات اللي عم بتقوليه يا مرة؟ والله العظيم عم بقول الحقيقة. هيدا الصبي اللي كب أبو أنور بالحرج لحتى تاكلوا الدياب، أنا جبته وربيته. هيدا حفيدك يا بك، هيدا ابن الست لميس. أنا عم بقول الحقيقة لحتى ريح ضميري. وشو بيأكد لنا هالشي؟ كان ملفوف بشقفة بيضة ومطرزة بذهبي. هيدا الدليل، هيدا ابنكم.